كان؟ كذب. اذبح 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 اذبح. ايوه ايوه ابو علي. اذبح. يلا. بقاع شنو السالفة؟ انزل. شوف بقاع. كيف قاع يرجع؟ ليك سعيد. اقعد عفوا. يلا تعال. ايش السالفة؟ شنو؟ لا عنده ملابس ارجع لا شيء. يصير هذا الشغلات الطايحة. يلا. تسوي راح يضحك. يلا. هاك ابو خيري. هذا سيد الحجين. يا هلا يا هلا يا هلا. ابو علي هات ايدك. اشحال هذا؟ هذا سمك ما شاء الله. سمك هذا شوف النهار. سيارة وراي شو بدي حد مين؟ هاي بس رقبت. شوف هاي بس الرقبة. بس راسها يعني بس راسها كل شوي. اي هاي يمك. مو بس عاد عليه.
ما اذا راح تصعد على جدارك يطب الشجر. اجتك. شوفت؟ عاشت ايدك ابو علي. ويدك. صور هذا القطان. عاشت ايدك. شنو هاي؟ صور هذا القطان. دراج. شنو هذا الدراج؟ دراج. شحام. صلى على محمد. شنو هاي؟ شوف شو راح فيها شوي. سترليه. شوف هذا الجمال طلعناه من قلب النخله. صلى على محمد. هذا شوفه. وهالشوي لو ما يصير. يستاهلون العزاز. تحيات خاصة طبعا لجميع الصيادين العراقيين من الشمال إلى الجنوب، وخاصة في صفحة الصياد الأخ العزيز حسين النوري وعاش أبو علي. يستاهلون العزاز والله. هاي الأجواء، احنا هسه حاليا على الشاط جاي نسوي ريوق. هذول الشباب عندنا هنا. شنو بالله؟ هلا ارويكم ابو علي الرقيات الجميلات اللي شلعناهن طبعا. تافن بالماي. خليناهن يبردن بالمي. هاشي. ابو علي. يا هلا يا هلا بالصيادة، يا هلا بالصيادة. خوش خضر هاي والله. هذا فجل سيد حسين. هذا على السكين. جدك على السكين وجدك. على السكين. كلش من امه هذا. من الشجره اللي خلطوا داعتكم. هذا استوى شلعناه. شوف هذا داعتك من هاي الشجره. من هاي الشجرة؟ شوفه. هاي شنو؟ بعد تازه. هاي رحمتك يا رب شنو؟ هاي شوف الفراش، هذا فراش سيد حسين. هذا يطلع بس قدام السادة هذا هيك. عايشين بنعيم احنا بنعيم. فراش الفراش شوفه. صلى على محمد.